لك احمد الحق لي، احمد شو اسوي؟ احمد بعد ما لحق. شكو ابو الهيله معود، شكو؟ معود ما سمعت بالقرار دوام بالجامعات بعد ماكو. لك بابا بعد احسن، يعني لا قاعد الصبح لا كيات لا دراسة، احلى شيء اصلا. انت مطي؟ لك بابا بعد ما اشوفها. صدق. اي يا حمادة. شوف ابو الهيل، انت اخويا وصديقي وانا ما اريد ادفعك، بس تعرف لو انا بمكانك شو اسوي؟ شو تسوي؟ اروح اصارحها. احمد انت ابو بنات تقدر تصارح، بس انا ما اقدر، شو اسوي؟ ابو الهيل اليوم اكو دوام، باكر ماكو دوام، وهي قاعدة وحدها وصافي، شوف قاعدة وحدها، غير منتظرتك تجي، هاي فرصتك، يلا روح يلا روح. احمد خو ما تريد تدفعني. شنو السالفة ابو الهيل؟ قنعتني. يلا روح. جايك. احمد ما قدرت احكي وياها، احمد ما قدرت احكي وياها. ادوخ انت ما قدرت يا اخي، ايش عليه؟ احمد اليوم اذا ما صارحها اموت، تعرف شنو يعني اموت؟ ابو الهيل قلت لك انت صديقي واخويا وانا ما اريد ادفعك، بس اذا ما صارحتها راح تروح وبعد ما تشوفها راح يخلص الدوام. هلا وهلا، وما احكي وياها؟ طبعا ما تحكي وياها، انت من شنو خايف بابا؟ هن يحبن واحد جريء، صير سبع وقبل قول احبك. هسه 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 اروح لها واقول لها انا احبك. لا لا مو صير علي سبع، صير عليها. ها فضحتنا قدام الناس. هسه تروح، شكو خايف؟ ما تقول لي شكو خايف تروح؟ جايك. احمد هم ما قدرت احكي وياها، هم ما قدرت احكي. ابو الهيل شنو السالفة؟ ما تقول لي شو قضيت دفرات علي؟ يعني اذا رحت حكيت وياها مرة ثانية وما جاوبتك ترجع ترميني؟ انا شو علي؟ احمد شو اسوي؟ هاي البنية كل شيء بالنسبة لي. يا اخي مو قلت لك انت صديقي وخويي وما اريد ادفعك، بس يعني واحد اكل خفاش بالصين عطلنا عن الدوام، مش مدريك باكر عقبه يجوز واحد باليابان ياكل تمساح. جوز واحد ياكل سحليه. حسب ذوقهم السيزو يطلع لنا وباء جديد، وهالمرة باب البيت ما يخلونا نطلع. دروح دروح. لك احمد شو اسوي؟ لك بابا روح، قبل راح تاكلك دروح. يلا روح. قنعتني. جايك. السلام عليكم. دير بالك تمد ايدك، يلا. احمد وصلت لها ورجعت، وصلت لها ورجعت. يابا شفتك دفتر داير ما داير البنية، ادري انت ابو كيه. احمد شو اسوي؟ مرتبك ما اقدر احكي. راحتك ابو الهيل، بس انت اخويا وما تريد تدفعني. صح، بس راح اقول لك شغله، بعد ساعة واحدة ويخلص الدوام. تعرف يعني شنو ساعة؟ يعني 60 دقيقة. تعرف يعني شنو دقيقة؟ يعني 60 ثانية. وارجعك 60 نعال اذا ما رحت. جايك. يلا. مرحبا. لا جفصت. انا اقول لها مرت الاخ. مرحبا. اهلا. اقدر اخذ من وقتك؟ لا. شكرا. اقول لك انا احبك. هاي ايش بيك انت؟ ايش تقول؟ لا الوقت مداهمني، مو مال هيك صفنا، الله يخليك تجاوبيني. يعني شنو شو تريد؟ انا معجب بيك واحبك. شوف هو يعني بصراحة لا انت ايقاعك مال حتى جمعه وسبت اكو دوام، الله يخليك جاوبيني بسرعة. ايش بيك انت مخبل؟ لا انا مستعجل. هسه ايش قلتي؟ شنو شو اقول لك؟ انا حتى ما اعرفك. اعتبريني انا وياك بنفس القسم، وبيناتنا نظرات، وصاير بيناتنا اعجاب، وهسه جاي اذا صارحك. وعلى شنو كل هذا؟ مو وقت ماكو ودوام بعد ماكو. انا حتى ما اعرفك. اعتبريني مصارحك 3 مرات، وانت رافضتني 3 مرات، وانا رحت لصديقاتك، وصديقاتك جنك قال لك هذا الولد خوش ولد خطيه، وهسه جاي اصارحك المرة الرابعة. مستحيل، انت مريض. لا انا مستعجل، ايش قلتي؟ شوف أنا هاي الأمور بس استعجلي كلها يعني ما أفكر بيها. ليش؟ أنا جاية أدرس وأنجح وبس. كلنا راح ننجح صدقيني. وأنت شلون متأكد؟ الدراسة صارت أونلاين. يعني شنو؟ يعني سهلة. لا صعبة. والله سهلة، أصلاً أسهل من المصارحة. أنت هسه بالنسبة لي فيزياء مال ثالث متوسط. مستحيل، أنت ايش قد مريض. لا أنا مستعجل، هسه ايش قلتي؟ شوف. شفت. أنت شاب مرتب. إيه؟ ولطيف. بس شوي أسرع الله يخليك. ويعني ماكو وحدة عندها ذوق راح ترفضك. يعني شنو؟ يعني أني إيه بس أسرع. موافقة تصير بناتنا علاقة. صدق؟ الله الله يفرحك مثل ما فرحتيني. بس عندي سؤال. جواب عيوني الك. احنا وين راح نلتقي؟ بال classroom. لا قصدي بالحقيقة. يعني حسب عدد الاصابات. يا إصابات يا classroom، شلون راح نلتقي؟ حسب تعليمات خلية الازمة.